السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله تكونوا بخير وصحة وسلامة. رجعت لكم فيديو جديد بالنسبة للسوفتات الجديدة اللي هي 6.1، 5 6.1، 5 6.2 الى التاسع. طبعا مثل ما تعرفون، اكو بعض السوفتات فيها مشاكل، اللي من عندها 5 6 6 والتاسع. اعتقد التاسع هذا مثل ما تشوفون هسه حاليا هنا اني حدثته. طبعا قبل كم يوم اجاني فيروس ال MF، يعني قبل يومين ثلاثة، وحدثت، يعني شغلات بسيطة، صارت عندي مشاكل بسيطة وحدثت الهالسوفتات هاي. ومثل ما تعرفون، كنت محدث ال soft 5 6 1 اللي دائما انصح به، بس الشركة قالت انه فوق 5 6 3 هاي السوفتات ما تنضرب فيروسات، فحدثت التاسع. البارحة حدثت الثامن وحدثت التاسع، ما شفت فد نسبة فرق بال CCQ وال AirMax هذا مثل ما تشوفون هنا. وكلش ضجت لان ال AirMax هنا capacity كلش وقعت بالنسبة للسكترات، فحبيت اجرب اليوم اشوف السوفتات اللي نازلة، يعني من بعد الثالث ما عدا السادس. طبعا جربت السابع، جربت الثامن، ال capacity quality AirMax capacity ما صعدت. قد حاولت انه اصعدها ما صعدت بال soft هذا. مثل ما تعرفون، ال AirMax capacity وال quality خصوصا بال soft ال XW تفيد بشكل للنانوات ال five، وحكيت عليها يعني مسبقا، فحبيت اجرب بالسوفتات ورجعت على soft الرابع اللي هو 5 6 4، بعد ما جربت الثامن وجربت التاسع. هذا الثامن مثل ما تشوفون، هذا هنا مثل ما تشوفون، هاي 5 6 8، هاي 5 6 8. وجربت السادس، السادس بيه مشاكل اول ما نزل، يعني لحد الان بيه مشاكل، النانوات تربط بال sector بس ما تدخل بالاونلاين، ما يجي نت للمشتركين. فجربت التاسع، هم نفس الحالة، ال AirMax capacity ما صعدت بال sector، فاضطريت انه اطفيها. بس قلت بس يصير عندي وقت اجرب ال soft المضبوط انزل فيديو عليه. فرجعت قلت خلي اجرب 5 6 4 لينيسيد، ففاجأت انه نفس ال capacity، AirMax capacity الخاصة بال soft 5 6 1، وكلش فرحت من شفت هال soft هذا. هسه مثل تشوفون، هسه راح ارجع لكم على sector اللي هو نانو دابث بيه، واشوفكم ال AirMax capacity هاي مثل ما تشوفون هنا. هذا ال sector عندي ال 11 هنا، ال soft هذا مالت XW 5 6 4، وال AirMax في شي كلش راقي. طبعا ارجع وانبه انه هال soft هذا كلش يفيد النانوات ال five، شي اكيد المشتركين ال five اللي ما يقدرون يبدلون، يعني تحدثوا لهم ال nano sector اللي تبثون بيه ال XW هذا ال soft 5 6 4. فسويت لكم فيديو عليه، وان شاء الله تستفادون من هالفيديو هذا. ارجع وانبه، 5 6 4، والسوفتات البقية هاي 5 6 8. واللي يقول احمد انت يعني ايش تسوي، انه الشركة هي اللي منوها على ال5 6 9، يا اخي شوف بعينك، هذا ال soft الرابع، شوف ال capacity AirMax وشوف. الثامن او شوف التاسع، نفس الشيء، الثامن والتاسع ما فرق شيء بال capacity بال air max. ويقول لي طفي، طبعا طفيته وهم نفس الحالة، يعني ما فرق. بس اني تعرفون دائما مشغل ال air max بالسكترات، يعني اشوفها شوية تفيد بالدفع بال data. فانصح على ال soft الرابع، والحمد لله والشكر لقيت هال soft هذا وصعد بيه ال capacity، صعدت بيه مثل ما تشوفون هنا 81، 89، 100 وهكذا. فسويت لكم فيديو هذا حتى تحاولون السوفتات، اللي يحب يحول ال soft مالته للرابع بدل الاول اللي كنت انا مخليه، وان شاء الله يصعد عندكم ال air max capacity، خصوصا للنانوات ال five يفيد هذا ال soft. ف اللي عاجبه انه يوصل له شكو شي جديد يشترك ويانا بالقناة وينطي اعجاب للفيديو، وشكرا لكم ومع السلامة.